احنا جينا، احنا جينا، لا تقولوا ما جينا، احنا اللي سايقين الماشينه. ينطلق كاس افريقيا اليوم، الماتش الاول ديال المنتخب في مدينة الرباط. ايوا غنشوفوا الاداء. عجبني انا الرحيم يبدا به، غيكون ماتش كبير ان شاء الله. ان ولي العهد مولاي الحسن نصره الله وحفظه في حضوره في افتتاح المقابلة المغرب ضد جزر القمر. شي حاجة كبيرة هذه يا شريفه. كنت تيقول له اسمع، تيقول له زعما اسمع الجمهور، زعما حركة دار ولي العهد، حركة زوينة الصراحه، يحمس اللعابه، يحمس هذا، يقول لهم يلا زيروه، هي allez سميتو الكور ديما تيضحك هو يا بونو. سير تبارك الله عليه وصافي. أمطار الخير تهطل على المنتخب المغربي بغزارة قبل انطلاقة هذه المقابلة والبطولة. الحكم دوش، اللعابة كلهم خصهم شوبان. اطلق السخونه، هادشي راه بارد عندكم هنايا. شي باز زوين. رحيم تسعود كي تيلعب ويلعب برا. بلانتي، allez مبابي، دياز ديال الريال فيه ديك فيه ريحه مبابي. هادي بغا يبيض ديك الساعة ما تبيضتيش. بلانتي ما فيها لا هادي ولا هاديك. عكلو حدا هذا بيلانتي. شكون اللي كيضرب البيلانتيات؟ لما انا شكون اللي يبقى ياخذهم؟ خليهم الرحيم يا صاحبي. يلا خويا رحيمي تستاهل، يلا افتتح بدا. يلا يلا في هذه كتكون فيها الضغطه باول بيت هذه، انا خصك يلا بسم الله. اوه ضيع، يا معليش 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 ضيعها، ضربات له افريكو بشوله في رجليه ولا. ما مزياناش الرحيم يضيع بيلانتي في حال هكا الافتتاح. ضربتيها الزوينة ودي، ماشي وسط، ماشي الوسط، ضربتيها في ما صراحة ما ضربات زوينة. معليش معليش كطرا. لا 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 سايس ما في مالو دفعو. لا ولكن واش تقطع له اللحام ولا شي شد فخضو. ها تضرب لك سايس في الماتش الاول. عيط على واحد من دوك الدراري يلاه داو كاس العرب. allez يا ميق. أشهد لا إله إلا الله محمد رسول الله، هي على الفلاح هي على الصلاح. هو دخل يا ميق ركراكي سايس مشى عيط على شي واحد من الدراري ديال كاس العرب. ايوا صفر ورجو انت تبقى عاصر علينا هنايا ولا الجناب كلكم ملبدين الوسط. خص الجناب خص يدخل زلزولي ومزراوي جور فحالك هنايا. حل ال terrain اصاحبي انت ما حالك وبيلك شكون خص حلو الجناب. زوينة زوينة ما فيهاش ما فيها. سير الرحيمي سير سير واخا ضيعتي بيلاندي سير دور شبك خصك تدور دغيا صاحبي ما خصكش تعطى. سير سير لقدام سير لقدام. ياه يا العناوي يا صاحبي كنتي ناعس ولا جبد سمي طلعوا ال rythme. دور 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 شبكة هكاك باندا دايرة صاحبي. هات انت اكرد صاحبي عطية passe مقاد. انا سطر هذا معزول بوحدو تما ما يمكنش يبقى يلعب بوحدو تما. هاد ال milieu بدا ربعه بالوسط ما زويناش الفرقة راجعه اللور. دخل زلزولي الا كان زلزولي مضروب ولا هذا ما نعرف. وناحي بعيد على ال box ما لعبش 10 قرب شوية قرب للتسعود كيلعب بعيد. ودياز دابا انت علاش واقف تما؟ ما انت معاون مزراوي ما انت توني بعدا. شكون انا؟ شكون انت؟ انا غير غادي جناح تما. دياز ما جاي جناح بونو في الكور الشبكة ما تيوصلوليش. معليش معليش. وراجعين على اللور ما باغينش. صلاح الدين معزول بوحدو تما عنده كره تما بوحدو كيدير ليها. تضرب لك يا ميق. وشكون اللي تلعب؟ السايس مشى بقى لك يا ميق اكرد. عيط على الدري الربعه اللي لعب دا كاس العرب. واحد الدري هذوك اللي لعبوا في كاس العرب واحد المدافع تبارك الله داير بحال شي شوف. غدا يدخل gendarme، ما عندوش مشكل. طويلو دور دغيا، دور دغيا صاحبي، عاد تبقى تدرج، دور تما كراه جزر القمر هادي تلعب ضد، دور شويه، ما تصراهمش بالعربيه، عليهم شوية الضغط ديال هاد ديال الافتتاح، وهذا سهل. يه يه يه، allez، ها راك ما كتكون ما سهلاش، ولكن هما مولفين بهذا الشيء. بونو كره ضربوا البرد تما، ال tenue ديالو فازق ومسرسد به، واقف تما بوحدو ما يهضر مع حد. معليش معليش. وكي غيدير يدوز هو من تما؟ ويلي، الجناب ما لاعبينش مزيان، ما كلشي كيدخل. نبقاو نقلبوا على بيلانتيات حنايا؟ واش انت هبلتي؟ وانا نربحوا بكره. عطيتها رد له ناحي، خص شي واحد يزيد هاك. هادي الشيء اللي خصك دير، نبقى نعطيها لك، ترجع لي، رجعك، نبقاو تما حتى الصباح. وراه قاصه بيديه، راه برهوم اللي قاصه بيديه، هذه ضربه هو راه ما قبل منا قاصه بيديه. ها هي غيمشي يشوف بيلانتي. واحد القضية هادو راجعين اللور، خصك تبقى تيري تير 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 هو الدفاع، كتضرب وكترجع تقدر تشدها تيتشتت الدفاع، تبقى ما عندكش ديك اللعابه اللي غي زلزولي. خصك حكيمي من هنا، خصك الشوالي هذا ما عندوش معانا. كون كانت عمان هذيك راه قال لهم بيلانتي، نيشان بيلانتي، يلاه راه باينة وقتها ساعة وانت كتشوف فيها. خصك تعاود بحال هاد الكرات هادو، هو واحد تعطيه كره شدها وجري بها، ما بقى تدور هكا بحال الزلافه ما نساليوش. زوينة زوينه، خصك تدفع كره شوية لقدام. هز عيناوي، عطي البرهوم، سير ليه سير هكا. خصك دغيا صاحبي، ما خصش. هاي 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 على يوسف ماشنقانة، واخا تاقوا في راسهم. يعطيه coup franc، مزلكش عليه انت صاحبي. دياز واش جناح واش 10 واش 9، ما ال poste ديالو ما مفهومش. لا الهجوم هجوميا داكشي باين دغيا، جزر القمر قد وقفاتك، وكانوا لاعبين هما مزيان مدافعين، ولكن ما ال mi-temps الاولى سالت بتعادل سلبي. الانطباع الاول الا وهو كاين شوية الضغط، كاين بزاف ديال الضغط على اللعابه والافتتاح وولي العهد حاضر وحمسهم وهذا، فكتحس بواحد شوية الضغط، كاين شوية التسرع من غير الجانب النفسي، وزادوا ان البيلانتي ضيعوا الرحيمي. من غير هذا الشيء تكتيكيا هجوميا داك الشيء ما باينش والله، ما هو داك الشيء عشوائي شوية الصراحه. خصو يدخل الزلزولي في ال deuxième mi-temps يفتح داك الجامل ليه، وابراهيم دياز في البداية كان تيعاون مزراوي باش يديروا ثنائيات باش يحلوا الجنب، ولكن دياز شوية شوية كتلقاه تيميل تيقرب ال10، وفي شي كرات كان تيغطي على اناحي كيجي قدامه، تيبغي اناحي يدير شي حاجة كتلقاه قدامه. وشوية والماتش وال première mi-temps هي غادا، مزراوي كيشد كره في رجليه جهة اليمين، ما حتى واحد كيعاون، هو مزراوي بوحدو واقفين عليه جوج. وهادي راه ماشي تشيلسي هادي. الجهة الاخرى فين كاين داك الدري الاخر، ما عرفتش سميتو انايا، اللي لعب trois، شحال من مرة كره في رجليه وبوحدو ما كيقلعها، كيرجعوها اللعابه ديال هذا، الا ما قلعهاش كيرجع اللور، كترجع اللور. كاين مع الصابري تما وكاين العناوي والصابري، ما فهمتش، ما عرفتش واش زلزولي ما واجدش مضروب ولا هذا، ما عرفتش. لعب اربعة الوسط وفرقه راجعه لك اللور، خصك تبدلها في ال deuxième mi-temps. الا ما كانش زلزولي دخل نصيري وخلي الرحيمي تسعود ثاني تيميل لجهة الجناح من الجهة الاخرى اللي بغيت تقول. راه الرحيمي كيدير هذه القضية وغينفعك النصيري في كرات عالية، غتسلك بهم تربح هذا الماتش. سير سير باقا، سير سير سير. إليا برهوم 1-0. الماتش الاول الثاني تدي ديك الست النقاط ديالك وتبدا تشد ال rythme ديال الكره وديال اللعب والفرقة والبطوله، غادي تبدل اللعب. تنقول انا راه طراتها مع السكيتي في كاس العرب وفي كاس افريقيا اللي بدا مؤخرا، راه في الاول ما بدا زوين، بقى غادي شوية بشويه. ولكن الركراكي خصو يتعلم بزاف الحوايج، ان فراقي اللي تيرجعوا لك اللور غالبا غادي تلعب معاهم، خاصة في الماتشات الاولى الاقصائيه، الجناب ودخل ال milieu ودخلو هجوم، يخليها مرابط بوحدو اللي في l'axe وناحي مع شي واحد اخر. نفضل انا الصابيري مع هجومي شوية تيقصد الشبكه، عناوي شوية défensif. نقدر كاع الماتش الثالث نحط امرابط في الاحتياط. والعينه ولعب فيه في l'axe. نتمنى ان رحيمي ماركي، بغيتو انا يبقى 9، واخا ضيع البينالتي. ها 9 زوينين ينفعك بزاف، ولكن هو نوع ديال 9 خص يكونوا اجنحة زوينين، زلزولي. ومن الجهة الاخرى ابراهيم دياز انا كيجيني ماشي جناح، جناح زوين. عيناوي معلم، هكاك عيناوي كي récupérer كره بزاف. غادي تحيد الضغط شوية على اللعابه مورا البيت هذا. غادي تطلق اللعب. allez سير، هز لي، هز لي، allez يا ميق، وتلعب هي المريض. اكرد هرب ليه ولا شنو؟ اكرد زير اصاحبي. وانا ما عارفش يا سيدي، انا ما عارفش اخويا، راكم صحابي وبحال خويا. والله شي جو لاكسات ديال الدفاع كاينين واجدين، جوج ثنائي اللي لعب في كاس العرب. جيبو محطم وهني راسك. انت الركراكي يا صاحبي، والله تخلي فيها صح. في خصك تبدل اصاحبي، كاينش المحاباه ولا هذا كان معايا في كاس افريقيا اللي واجد اللي عنده forme هذوك الجوج، وحتى والله تبارك الله قداش ومنساجمين وكيلعبوا برجليهم زوينين طوال وصحاح وكيسدوها ما تخليوهاش تنفس. اكراد راه ماشي في ديك ال niveau اللي كان فيه شحال هذا، راه الواقع هو هذا. اكراد زوين، مدافع واعر، ولكن راه ماشي في ال niveau. كعبي غيدخل والحكيمي شو واقف فيك ما يدخلش هو. واش كونوا صريحين وواقعيين ان الفراقي اللي تيرجعوا للور 11 لعاب مور كره، راه كتولي صعيب تماركي عليهم، راه واخا تكون عندك ما ساهلاش. زلزولي OK مزيان، زلزولي وكعبي مزيان. خلي حكيمي ما تلعبوش هذا الماتش. خلي، اوه والله الا يا مقزقله، خلي جوج رقم شد كره شوية. اجي خرج، اجي عندي، خرج لعندي، عطيني المساحات، عطيني اتساع نطلع فين نضربك. وانا يا هاد الفراقي هادو ديما في كاس افريقيا تيضربوا علينا حنايا شي بيوت ما عرف ما كيديروهمش في التاريخ ديالهم، يضربك من نص ال terrain ويماركي عليك. بحال هادي دابا. شي الزلزولي يقدر تحرك. دير اللعب مع الركراكي لا قد الحصة. بوب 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 بوب، ويلي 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 على بيت. يه يه يه، واو على بيت، ولي العاد عجبو البيت سيدنا الله ينصرو. allez والله الا لا بيت كيبرد الغدايد. يه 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 يه، واو كعبي هذا واش دابا؟ كعبي 9 زوين، كعبي 9 واعر. الزلزولي جراو برك على اللعابه، ضغط. ويلي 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 ويلي، با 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 با، يا لا كنت سيزو. اجي واقيلا يقدر هذا غالبا يكون احسن بيت في هذه البطولة هذه. عقلت واحد الفيديو درت على coup de ciseaux ديال حجي، هذا فال خير علينا هذا البيت هذا. اوه هدف عالمي، بيت زوين، بيت زوين. ماتش ما صعيبش نفسيا ماتش ما ساهلش. الافتتاح الضغط فيها واحد الضغط، فيها واحد الضغط. صراحة هي هذه، واخا هما لعابه محترفين ومدوزين عارفين وواعيين بالمسؤولية ديال انهم خصهم يديوها وهذا، فكتشكل عليهم واحد خصم بوحدو كيلعبوا ضدو. هذاك دياز خرج مزيان. التغييرات دارهم زوينين، عجبوني التغييرات ديال الركراكي في هذا الماتش هذا، مشى داكشي زوين. تنقول انا والله اعلم كتحس بانه تفكرت الحالة البدنية ديال اللعابه باغي يمشي بها شوية بشوية باش من يجيو داك ال knock-out stage، هذيك الساعة خصو يورك. جوج ماتشات الاولين خصك تربح وتربح ب score، جوج ماتشات الاولين بحال دابا هذا الثاني زيد الثالث والرابع كاع زيدو تا هو، والماتش اللي موراه تا هو ماركي اكثر، وبال clean sheet ما يتماركاو لك لا بيوت لا والو، باش تكون ضمنتي المركز الاول مليون في المية ياك. باش الماتش الثالث دخل حكيمي يدخل لك في ال rythme، تقدر تجرب شي افكار، تقدر بزاف الحوايج. غيفكر ديك الساعة الاقصائيات. المعقول غيبدا من دور 8 16 غادي ندوزو، غالبا غادي ندوزو 16، راه ما يمكنش غادي نلعبو مع شي ثالثة من الثالثات، ومن موراها صافي ديك الساعة يولي القاصح 8 demi-finale finale. عندك جوج ماتشات، ثلاثة الماتشات هما اللي هما ديال البطولة. 4 الماتشات الاولين خصو يشد ال rythme، اللعابه يشدوا ال rythme، الانسجام، الخطة، tactique، بزاف اللعيبات، الثقة ويتحيد الضغط وهذا صافي. المنتخب ديالنا غيمشي يشد ال rythme، اولا صعيب تحيدو. صافي عطاك يا مقصف راسي في حالك اصاحبي، ويلي انت يا صاحبي. جزر القمر ما كانوش ساهلين، دفاعيين وهذا ومنظمين، ما ساهل، ما جايينش يتفرجوا فيك بالعربية، راه جايين يلعبوا كره تا هما. الماتش الافتتاح سالا، اهم حاجة طرات هي ربحنا الماتش. النتيجة ايجابيه، جوج بيوت، ما تمارك عندنا تا بيت. بانت في ال première mi-temps على انه كاين الضغط النفسي وعامل انك مستضيف وهذا وهذا وهذا، خلت اللعابه يكونوا منرفزين تقال. وجزر القمر ولا القمر كانوا منظمين بزاف وكانوا مركزين معاك في البدايه. جا بيلانتي، بان الضغط على خصوصا الرحيمي اللي ضربو. من مورا ال deuxième mi-temps في البداية تبدل اللعب شويه، ولات السرعة وهذا، دخل كعبي، كعبي دار بيت، coup de ciseaux عالمي، غادي يقدر يكون من احسن البيوت في الدورة هذه الا ما جات شي حاجة احسن منه. سايس تضرب لك في البدايه، سايس عنده 35 عام، لعاب اللي ما غاديش يقدر يلعب لك البطولة كامله، تيحاول وهذا تيبقى فيه الحال لانه باغي يدير شي حاجة لبلادو وهذه وهذه، ولكن تنقول ما عرفت واش قانونيا يقدر يجيب شي لعاب واحد اخر ولا هذا، ما عرفتش القضية هذه، انا ما عرفتش واش ممكن، خاصة يلاه الماتش الاول يشوف شي واحد من الدفاع ديال هذوك اللي كان في كاس العرب، خاصة هذاك اللي كان داير الربعه في ظهرو. الدفاع ديالنا تيبان على انه ما صراحة دا جزر القمر وما بركاش عليك مزيان، كيبان فيه défaut. وفي ال build-up ما عندنا ال build-up عيان الصراحه، ما تعرفوش نخرجوا كره زوينه. نشوفوا ان شاء الله الماتش الجاي ضد مالي نهار الجمعه، غادي يكون ماتش مع فرقه احسن من جزر القمر على الورق والتاريخ وهذا. نشوفوا ان شاء الله شنو غيكون. نشوفكم ان شاء الله في فيديو واحد اخر.